احلام تاني راهي جاية باش تدلي بالشهادة تاعها وباش ترفع عليهم دعوه واحدة اخرى، parce que جبدوا لها le premier mari تاعها، l'ex-mari تاعها، وبابات بنتها الكبيرة يعني، وتقدر même تروح لها حضانة بنتها على جال هذا الشيء، على جال التشهير اللي داروه لها في ال social media. Parce que اي انسان يشهر بك في ال social media كاين الناس راح تشك شويه، تقول بالك عنده الصح، بالك رغم انهم عبارة عن الوان وما كاش اللي يتبعهم غير الناس اللي كيما هما، بصح quand même قدروا يديروا لها شوية مشاكل ويأذيوها. مسكينه، ربي معاها، وكاين القضاء يحميك. حبيبتي، مرحبا بك في بلادك. راهي جاية السمانه الجاية ان شاء الله. Donc dès que انا ندخل تاني للبلاد، راح انا نروح يامات برك نريح ونعاود نولي ان شاء الله باش نوقف معاها. و l'avocat تاعي هو l'avocat تاعك اختي، ومرحبا بك. انت بنت الجزائر وتظلي تدافعي على التقاليد والعادات الجزائريه، القفطان الجزائري وخيط الروح الجزائري والكراكو والحايك، تظلي تدوري بهم في دبي وانت انسانه رائعه.